السلام. كريستيانو رونالدو رسميا في نادي النصر السعودي بعقد يمتد لموسمين براتب 175 مليون سنويا كأعلى راتب في التاريخ. صراحة قبل البارحة منتصف الليل كنت مكذب كل الأخبار اللي تقول أن كريستيانو رونالدو راح يروح إلى النصر نظرا لمعرفتي بعقلية كريستيانو رونالدو، ولكن لما شفت الخبر مؤكد من النادي النصر وأيضا من اللاعب تفاجأت بشكل كبير، أو خلينا نقول انصدمت. وهنا نستطيع أننا نقول يا كاتب التاريخ أغلق الصفحات، وأننا نقول أن هذا التوقيع راح يكون بداية نهاية أسطورة كريستيانو رونالدو، وأن كريستيانو رونالدو يحتاج إلى قصيدة رثاء كقصيدة أبي بقاء الرندي في رثاء الأندلس، واللي تسمى مرثية الأندلس، واللي يقول فيها: لكل شيء إذا ما تم نقصانه فلا يغر بطيب العيش إنسان، هي الأشياء كما شاهدتها دول من سره زمن ساءته أزمان، وهذه الدار لا تبقي على أحد ولا يبقى على حال لها حال. قصيدة جميلة أنصحكم بقراءتها، وكريستيانو رونالدو يحتاج إلى قصيدة بحجمها لرثائه صراحة، لأن قراراته في الآونة الأخيرة أصبحت قرارات سيئة جدا. فكريستيانو رونالدو لكان يصول ويجول في الدوريات الأوروبية، الهدف التاريخي للدوري أبطال أوروبا والهدف التاريخي لكثير من المسابقات والبطولات والدوريات، ينتهي به المطاف إلى الدور السعودي. أنا مش ضد الدور السعودي، ودائما ما أقول الدور السعودي من التوب 10 الدوريات العالمية. الدور السعودي أفضل دوري عربي على الإطلاق. الدور السعودي أنا أحبه وأشاهده، وأحب السعودية كبلد، وأحب السعوديين كشعب. ولكن صراحة نتحدث عن كريستيانو رونالدو، عن أسطورة، نتحدث عن تاريخ، نتحدث عن عقلية عودتنا دائما أنها ترد في الملعب. عقلية لما كان مدرب أو كان صحفي أو كان إعلامي يسيء إلى كريستيانو رونالدو بتقرير صحفي أو خلينا نقول تصريح إعلامي، كان كريستيانو رونالدو يرد عليه في الملعب هارتريك. فكنت متوقع أن كريستيانو رونالدو بعد الهجمة اللي أصبحت عليه في الآونة الأخيرة والتعليقات والتقريرات السلبية اللي كانت توضع ضد كريستيانو رونالدو نشوفها في الإعلام وتصريحات من بعض اللاعبين، كنت أظن أن كريستيانو رونالدو راح يبذل كل ما في وسعه ليرد عليهم بالملعب من خلال نادي يلعب في الدوريات الكبرى، يلعب في دوري الأبطال، يقدم على الأقل نهاية جميلة لأسطورته الرائعة. ولكن شفناه أنها تخلى واستسلم، وخلينا نقول وضع السلاح وذهب إلى الخيار السهل، وهو التوقيع على عقد مع النصر يمتد لموسمين. الشيء الوحيد اللي راح يستفاد منها كريستيانو رونالدو من هذا العقد هو 350 مليون اللي راح ياخذها على موسمين. هو راح يحطم الرقم القياسي في الأعلى أجرا في التاريخ ب 175 مليون في السنة، نتحدث عن 3 أضعاف ما يقدمه مبابي مع باريس سان جيرمان. ولكن من الناحية الفنية مش راح يقدم ولا شيء، والمشكلة أنه لو يروح إلى الدوري السعودي وإلى النصر السعودي وأيضا ما يسجلش وما يصنعش، فهذه أكبر المشاكل اللي راح يصادفها كريستيانو رونالدو. فكان الأولى على كريستيانو رونالدو أنه يخلي، أو خلينا نقول ينقص من أجره ويلعب في أي دوري آخر جيد مثل ما فعل كثير من اللاعبين. فاحنا نتحدث عن كريستيانو رونالدو اللي كان ينافس في هالاند، ليفاندوسكي، وكريم بنزيما، وميسي، ورياض محرز، ومحمد صلاح، وكثير من ودي بروينا، وكثير من اللاعبين. الآن راح يصير يتنافس مع وليد أزارو، مع أحمد حجازي، وطارق حامد، وهلال العربي السوداني، وسفيان بن دبكة، والخريبان، وسالم الدوسري، وكثير من اللاعبين الآخرين، مع احترامي للاعبين اللي ذكرتهم، ولكن أكيد مستواهم مش مثل مستوى كريستيانو رونالدو. فكريستيانو رونالدو راح ينتقل من مستوى هو مستواه إلى مستوى أقل منها بشكل كبير. كريستيانو رونالدو راح يقدم كثير للدور السعودي، وراح نعمل فيديو الفوائد اللي راح يقدمها أو اللي راح يجنيها الدور السعودي والنصر السعودي من خلال هذه الصفقة ومن خلال هذا الانتقال. ولكن أظن أن ولا فائدة راح تعود لكريستيانو رونالدو، لأن كثير من الناس راح تقول لك أوكي سنه 37 سنة هذا النادي الملائم له. بالعكس، احنا نشوف في مودريتش 37 سنة يلعب في ريال مدريد، نشوف في بيبي 39 سنة يلعب مع بورتو، نشوف في زلاتان إبراهيموفيتش 41 سنة يلعب مع ميلان.
شفنا من قبلها فرناندينيو 37 سنة و38 سنة ويلعب مع المان سيتي. فصراحة أنا لما شفت تصريحه ضد مانشستر يونايتد قلت أن اللاعب ذكي، راح يحاول أن يخلي النادي يفسخ معه العقد ويروح إلى نادي آخر تعاقد معه بالمجان. ولكن صراحة شفنا العكس. أنا كنت أظن أن لاعب اللي خلينا نقول أقام الدنيا ما قعدهاش لأنه ما يلعبش في دوري الأبطال مع مانشستر يونايتد، الآن خرج أصلا من دوري الأبطال، راح يلعب في دوري أبطال آسيا، راح يتنافس مع الخريطيات ومع السد ومع النفط الإيراني ومع الأندية أخرى. هو كان خلينا نقول كان يعلق عليها بالسلب، ما هو أصلا كان يقول دائما أنه هو ما يلعبش في الدوريات هذه وأنه يعتزل، أحسن له من أنه يلعب في قطر أو يلعب في السعودية أو يلعب في الدوري الأمريكي. فأنا نتحدث عن لاعب المفروض أنه يحترم مسيرته، لأن الأعمال بالخواتيم. أحيانا الخواتيم أو الختام لما يكون جيد يغطي على البدايات السيئة، وأحيانا الختام لما يكون سيء يغطي على البدايات الجيدة. كريستيانو رونالدو بعض اللاعبين يذهبون إلى الدوري السعودي أو القطري أو الأمريكي أو الياباني أو الصيني لأن اللاعبين أصلا ما عندهمش تقاعد، فهو يحتاج إلى أنه يكون ثروة يعيش بها ويعمل فيها بزنس صغير يعيش به بعد 35 أو 40 سنة لما يعتزل كرة القدم. ولكن كريستيانو رونالدو اوريدي عنده شركتين، شركة أحذية وشركة للملابس الداخلية، تعتبر براند غني جدا. صورته الترويجية من خلال الإعلانات من خلال السوشيال ميديا تخليه يجني ممكن نصف المبلغ لموقعه مع النصر. فقرار صراحة أكيد هو قرار له تداعيات ما بعد اللعب مع النصر، لأنه راح يكون سفير للملف كأس العالم السعودية مصر واليونان 2030. ولكن كان ممكن أنه يكون سفير من دون أنه يلعب مع النصر، لأن النصر هو مجازفة بالنسبة لكريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو راح يروح للنصر إذا كان يلعب ويسجل أوكي جيد جدا ورائع، جيد للنصر وجيد لكريستيانو رونالدو. ولكن تخيل أنا كريستيانو رونالدو راح يروح للنصر ومش راح يلعب ومش راح يسجل ومش راح يمرر، ولا واحد راح يقول له أن أوكي عامل السن وأن الدوري كبير وأن كذا. فكتير من السهام والانتقادات راح تزيد عليه أكثر وأكثر وأكثر. فخلينا نقول أن كريستيانو رونالدو دخل في مجازفة كبرى راح تخلي مسيرته أو اسمه على المحك. فصراحة راح نعمل فيديو على الفوائد اللي راح يستفاد منها الدوري السعودي والنصر السعودي بتعاقده مع كريستيانو رونالدو، وأيضا راح نتحدث عن كيف أساء كريستيانو رونالدو لتاريخه ولاسمه ولمسيرته بكثير من القرارات الغبية والغريبة اللي قام بها في آخر ال5 سنوات أو ال6 سنوات الأخيرة. هذا اللي كان معنا بخصوص صفقة النصر مع كريستيانو رونالدو. إذا عجبك هذا الفيديو محتوى القناة فتبقى علينا بالاشتراك، تفعيل زر الجرس، الإعجاب، التعليق، دعم هذه القناة. إلى الملتقى، سلام.